وقتها بتقابله جيلينا في البار وبتقول له ان هي تعبانه علشان تقريبا كلت دونتس كتير الصبح، فبيقول لها ايج مش تقريبا، انت فعلا كلتي كتير، وان هو كان موجود معاها وقتها. بس بتكون جيلينا مش فاكره ان ايج كان معاها هناك ومش بتفتكر حاجه من اللي حصلت. وبنعرف وقتها ان ايج بمجرد ما بيمشي اللي قدامه بينسى كل حاجه بسبب تاثير القرون. بعدها بيطلع ايج يكلم اخوه بيحكي له عن اللي الجرسونه قالته للشرطه، وان هي قالت لهم ان هو اللي قتلها، وبيقول له انت لازم تشهد باللي شفته يومها وتقول لهم الحقيقه. وبيساله وقتها هو شاف ايه بالظبط، فبسبب تاثير القرون عليه بيقول له ان هو بعد ما مشى وصل مريم بنفسه، وبيقول له ان هو كان سكران يومها وحاول ان هو يلمسها، بس هي طلعت من العربيه وجرت ناحيه الغابه. وقتها قال لها ان هو هيستناها في العربيه لحد ما ترجع له، بس بسبب ان هو كان سكران نعس. ولما قام الصبح لقى صخره عليها دم جنبه في العربيه، وراح وهو مخضوض للغابه فلقى مريم مقتوله، فقلع هدومه ورماهم هما والصخره في البحر عشان كان خايف ان الشرطه تشك فيه. بنرجع بعدها للوقت الحاضر وبيكون ايج بيفضل يضرب فيه لحد ما الشرطه بتيجي. وقتها الشرطه بتاخد ايج وبترميه في السجن لحد تاني يوم، وبيقدر وقتها ليه ان هو يطلعه من السجن. وقتها بيقول له ايج على كل اللي حصل وان اخوه هو السبب في كل ده. بس في وسط ما هو بيتكلم بيلاحظ ايج حاجه، وهي ان السلسله اللي على رقبه ليه دي السلسله بتاعت مارين، فبيمسكها وبيكون مستغرب جدا. فبيقول له ليه وقتها ان مارين اديتها له عشان هي بتحبه هو. فبيفهم ايج وقتها ان هو ده الشخص اللي مارين خدته معاه، وبيكون وقتها ايج متضايق جدا عشان ده الشخص الوحيد اللي كان واثق فيه. فبيروح وقتها لمكان مهجور وبيفضل يحك القرون بتاعته دي في الحيطه.